تيتا، تيتا انت وينك؟ وين هاي تيتا تسمعي؟ تيتا، تعالي تيتا. تيتا مالك يا توتي، عمالك بتنادي، شو في؟ عرس؟ عرس مين؟ تيتا بدي فكرت بلعبة كتير حلوة نلعبها أنا وياكي. مالك قاعدة ومفلسة وعم تحضري فلومي؟ لا مسلسل وانت الصادقة. مسلسل. عشان هيك اخترعت لعبة كتير حلوة. انت اخترعتي اللعبة؟ طبعا بدي ألعبها. هاي اللعبة تيتا عشان انت عم تكبري بالعمر، لعبة بدها توازن. مين قال لك عم بكبر بالعمر؟ بعدني صغيرة وعندي توازن، أنا بفرجيكي. طيب اللعبة يا تيتا بتقول أنا رح أعطيكي هدول الأناني. يعني في خفاف خفاف، أنا خففت الميات. بقدر بقدر، تفكرنيش يعني ختيارة. مدي إيديكي هيك. مديت إيديكي. شاطرة. وهيك. شاطرة، خليه عندك توازن هون. طيب؟ هات أشوف. شاطرة. محلى، أنا كثير بحب ألعب مع أحفادي، عن جد شكرا يا توتي. حبيبتي تيتا. لسه بدنا نلعب لعبة كثير حلوة، بدك تنتبهي تيتا وتركزي كل حاجة. مركزة مركزة. يلا رح أعطيك هذا الصحن النغنوش. حطه على إيدنا وتحافظي على التوازن، ممنوع يوقع منك على الأرض. لا مش واقع، شو بدي يوقعه؟ ممنوع يوقع منك على الأرض تيتا. تخافيش مش راح يوقع، تخافيش. اتفقنا؟ اتفقنا. قال يوقع، قال أنا معقول يوقع معي؟ تيتا مستحيل يوقع. بتجنن حفيدتي الغالية، بتفكري فيي. إلا تيتا أنت ماسكة منيح صح؟ نلعب مع بعض. ماسكة منيح، لكان شو بديش أمسك منيح؟ طبعا ماسكة منيح. تيتا أنت ماسكة منيح صح؟ صح. تيتا أنت جاهزة؟ جاهزة ومتجهزة، يا عندي توازن ولا فيش عندي؟ عندي عندي، أنا بعرف، قلت لك أنا صح كبيرة بالعمر بس عندي توازن. بعرف. كيف حلوة اللعبة تيتا؟ توتي شو توتي؟ حبايبي راح نعمل حفلة. بتحبونا؟ بتحبوا تضلكوا تشوفونا؟ تنسوش تكبسوا على subscribe مرة واحدة وخلاص.